الاضطراب ثنائي القطب مقابل اضطراب الشخصية الحدية. ما الفرق بينهما؟ أو كيف يمكنك تمييز الفرق؟ هذا ما سأتحدث عنه اليوم. إذا كنت جديدا معنا في القناة فأنا سيسوسايك، أقوم بنشر فيديوهات في مجال الصحة العقلية وتحسين الذات. لذلك إذا كنت مهتم بهذا المحتوى فشاهد الفيديو للنهاية. إذا أعجبك لا تنسى الإعجاب به والاشتراك في القناة لكي لا تفوت أي فيديو جديد. بداية، هل سبق وسمعت عن اضطراب الشخصية الحدية؟ ماذا عن اضطراب ثنائي القطب؟ ما هو الفرق بين اضطراب الشخصية الحدية واضطراب ثنائي القطب؟ هناك فرق كبير بين اضطراب الشخصية والأمراض العقلية مثل الاكتئاب، القلق، الفصام واضطراب ثنائي القطب. باختصار، شخصيتك هي ما تفعله والأمراض هي حالتك في ذلك الوقت. ولتوضيح الأمور أكثر، قارن شخصيتك بمناخ المنطقة. أما الاضطراب مثل الاكتئاب فسيكون الطقس الذي تعاني منه في الوقت الحالي. تقول الدكتورة ترينسي: لقد نشأت في فلوريدا التي كانت تتمتع بمناخ دافئ، وكان لدينا في الأساس موسمان حار ودافئ، ولكن بعدها نمر بأعاصير قوية يمكن أن تمزق البيئة وتعطلها تماما. ولكن بمجرد انتهاء موسم الأعاصير سيبقى المناخ دافئ. المناخ الدافئ هنا يعبر عن شخصيتك، أما الأعاصير فتمثل المرض الذي يأتي ويحدث له نوع من الاختفاء المؤقت في بعض الأحيان. يؤثر المناخ على كيفية ظهور الطقس، وبالمثل تؤثر شخصيتك على كيفية ظهور مرضك. بالعودة إلى المثال الجغرافي، تتمتع روسيا مثلا بمناخ شديد البرودة، وهذا يؤثر على نوع العواصف التي تراها هناك. لذلك نجد العواصف الثلجية في المناخات الباردة والعواصف الرملية في الصحراء. وهنا إذا أصيب الشخص المصاب باضطراب الشخصية النرجسية بالاكتئاب فسيبدو الأمر مختلفا عن الشخص المصاب باضطراب الشخصية الاعتمادية الذي يصاب بالاكتئاب. قد يبدو الشخص النرجسي بسبب تمركزه على الذات أكثر غضبا وكراهية، في حين أن الشخص الاعتمادي بسبب حاجته يمكن أن يصبح أكثر شفقة وعجزا عندما يصاب بالاكتئاب الشديد. هذه مجرد أمثلة لتوضيح الفكرة. إذن عند التحدث عن اضطراب الشخصية الحدية، وهذا في الواقع موضوع كبير جدا، وهنا سأقوم بتعريف الاضطراب لك، وهذا اعتمادا على الدليل التشخيصي والإحصائي لتصنيف الاضطرابات العقلية الطبعة الخامسة، بالإنجليزية Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. يتم تعريف الشخصية الحدية حسب ما يلي: نمط من العلاقات غير المستقرة، الصورة الذاتية والتعبير العاطفي الذي يتميز بالاندفاعية، يبدأ في مرحلة البلوغ المبكرة، ويوجد في مجموعة متنوعة من السياقات كما هو موضح في 5 أو أكثر مما يلي. من المهم أن تدرك عزيزي المشاهد أن التشخيص يتم من خلال توفر 5 أو أكثر من هذه العلامات، فأتمنى أن تكون راقيا في فكرك وتتمشى معي خطوة بخطوة. فالعديد عند ذكر العلامات وتوافقهم مع علامة واحدة يقولون: أوه، هذا أنا، هذه الشخصية تنطبق علي، أنا مصاب بهذا الاضطراب في الشخصية. أرجوك لا تفعل هذا. هل أنت تعاني من اضطراب الشخصية الحدية عند تطابق تلك علامات؟ لا، إلا إذا كان لديك العديد من هذه الأعراض. أولا، الجهود المبذولة لتجنب هجر حقيقي أو متخيل. مثال على هذا ذلك الشخص الذي يقوم بتفسير الأشياء التي تقولها على أنها تعني أنك قد تخليت عنه أو هجرته بطريقة ما. ثانيا، نمط من عدم الاستقرار في العلاقات الشخصية المكثفة التي تتميز بالتناوب بين أقصى درجات المثالية وقيمة متدنية. في هذا النوع من العلاقات قد يعتقد الشخص المصاب باضطراب الشخصية الحدية في مرحلة ما أنك الأفضل على الإطلاق، ولا يمكن أن تفعل شيئا خاطئا، وفي اللحظة التالية أو في اليوم التالي تكون أنت الأسوأ على الإطلاق. ربما قد ترى هذا غريبا، لكن من يعاني من هذا الاضطراب سيتفهم كل ما أقول. ثالثا، اضطراب الهوية. لديك صورة ذاتية غير مستقرة بشكل ملحوظ. يحدث هذا النوع من اضطراب الهوية على مستوى عميق، ولا يجب الخلط بينه وبين ما إذا كنت غير متأكد مما إذا كان من المفترض أن تكون مدرسا أو مهندس. هذا ارتباك حول قضايا الهوية الأساسية مثل جنسك أو الحياة الجنسية. لا يجب التعميم على أن كل شخص يريد تغيير جنسه يعاني من اضطراب الشخصية الحدية. في الواقع، وكما ذكرت من قبل، أن التشخيص لا يحدث إلا عند المعاناة من 5 أعراض أو أكثر فقط.
وليس الأمر أن أي شخص أيضا يجرح نفسه خطأ يعتبر حدية الشخصية. يتعلق الأمر بوجود علامات متعددة تندرج في هذه الفئة، وكونها تمثل مشكلة في العديد من العلاقات وليس فقط في علاقة واحدة. رابعا، الاندفاع، وهذا من الممكن أن يكون ضارا بالنفس. بعض الأمثلة على ذلك الإنفاق المتهور، التعاطي أو الشراهة عند الأكل. خامسا، السلوك الانتحاري المتكرر أو الإيماءات أو التهديدات أو حتى السلوك المؤذي للذات. هذه الأشياء مثل جرح نفسك أو تناول جرعات من الأدوية في حين أنك لا تريد حقا أن تموت، وهنا فأنت تستجيب فقط لضغوطاتك الداخلية، وهذا هو سبب قيامك بهذه الأشياء. سادسا، الحالة المزاجية الغير مستقرة، مثل الحالة المزاجية المنخفضة، التهيج أو القلق الذي يستمر عادة لبضع ساعات أو بضعة أيام، وهذا هو أحد الاختلافات الرئيسية بين الشخصية الحدية والاضطراب ثنائي القطب الذي سنتوسع فيه بعد تجاوز المعايير. سابعا، الشعور المزمن بالفراغ، وهذا من الأسباب التي تجعل الأشخاص الذين يعانون من اضطراب الشخصية الحدية يجرحون أنفسهم، وهي آلية تأقلم تعمل على مساعدتهم على الشعور بالواقعية. بعض الناس يجرحون أنفسهم لتخفيف التوتر. ثامنا، الغضب الشديد أو صعوبة السيطرة على الغضب، ويمكن أن يبدو هذا مثل نوبات الغضب أو الغضب المستمر. تاسعا وأخيرا، وهو مرتبط بالإجهاد، التفكير بجنون العظمة أو الانفصال. يسمي الأطباء أحيانا هذه الحلقات الذهانية، إنهم لا يعانون من الذهان ولكنهم قريبون منه. وإذا كنت لا تعرف ما هو الذهان فقد سبق وعملت فيديو عن الذهان، ستجد الفيديو في الأعلى وفي صندوق الوصف. ولكن دعنا نتحدث عن الانفصال قليلا. يحدث الانفصال عندما ينفصل الشخص عن وضعه الحالي، ويمكن أن يكون هذا الانفصال عن البيئة الحالية أو عن أفكارهم أو حتى أنفسهم. ومثال على ذلك هو الشخص الذي تعرض لإساءة جسدية أو جنسية متكررة، وإحدى الطرق للتعامل معها في ذلك الوقت هو الانسحاب عقليا كما لو أنه لم يحدث حقا، وهذه هي إحدى الطرق التي يتبعها، وهذا حتما لتخفيف التوتر. حسنا، مع اضطراب الشخصية الحدية يحدث تفكك كثيرا في ظروف مختلفة. إذن عزيزي المشاهد، هذه هي معايير اضطراب الشخصية الحدية حسب الدليل التشخيصي، ولن تشخص بهذا الاضطراب إلا إذا كنت تمتلك 5 على الأقل من الأعراض التي تم ذكرها في الفيديو. بالعودة لاضطراب الشخصية الحدية والاضطراب ثنائي القطب، فإنهما يبدوان متشابهين للغاية، لأنه يمكن أن يكون لديك تقلبات مزاجية واندفاع. ولكن في حالة اضطراب الشخصية الحدية فمن المرجح أن يكون لديك تقلبات مزاجية يمكن أن تتغير من ساعة إلى ساعة في اليوم. في حالة الاضطراب ثنائي القطب يجب أن تستمر مجموعة الأعراض، ليس فقط المزاج المنخفض أو المرتفع، ولكن مجموعة الأعراض التي تشكل النوبة لمدة 2 أسبوع على الأقل إذا كنت في حالة الاكتئاب. لذا فأنت لا تنتقل من ساعة إلى أخرى داخل وخارج الحالات، كما هو الحال بالنسبة للشخصية الحدية، كما أن الشعور بالخوف من الهجر والهوية غير المستقرة هي أشياء لها علاقة أكبر ببيئتك. وبعض الأمثلة الأخرى عن الاختلافات العملية هي أن الاضطراب ثنائي القطب لا يجعلك متلاعب، السلوكات المتلاعبة لها علاقة بشخصيتك، كما أن الأشخاص الذين يعانون من الهوس أو الاكتئاب لا يأذون أنفسهم فقط بسبب حالتهم المزاجية. لذلك إذا شعرت بالاكتئاب فإن مهارات التأقلم التي تستخدمها في ذلك الوقت لها علاقة بشخصيتك وليس الاكتئاب نفسه. قد يدفعك الاكتئاب إلى القيام بشيء يضر بالنفس، لكن نوع شخصيتك أو مهاراتك في التأقلم هي التي تتفاعل مع الاكتئاب بإيذاء النفس. عندما نتحدث عن العلاج، فإن علاج اضطراب الشخصية الحدية والاضطراب ثنائي القطب مختلفان تماما، ولكنهما يمكن أن يتداخلا. العلاج الأساسي لاضطراب الشخصية الحدية هو علاج نفسي يسمى العلاج السلوكي الجدلي، أو إذا كنت تريد البحث عنه بالإنجليزية فهو Dialectical Behavior Therapy. إنه فرع من العلاج السلوكي المعرفي الذي تم تطويره خصيصا لاضطراب الشخصية الحدية، وعندما يتم تنفيذه من قبل شخص مدرب على هذا العلاج يكون فعالا للغاية، وعادة يكون مزيجا من الجلسات الجماعية والفردية. أما العلاج الأساسي لاضطراب ثنائي القطب فهو العلاج بالأدوية أو ما يسمى بالعلاج البيولوجي.
في بعض الأحيان مع نوبات الاكتئاب إذا كانت خفيفة إلى معتدلة يمكنهم الاستجابة بشكل جيد للعلاج السلوكي المعرفي، لكن عادة ما تتطلب نوبات الهوس الأدوية. يمكن أن يظل الأشخاص المصابون باضطراب الشخصية الحدية يعانون من اضطراب المزاج، لذلك يمكن أن يكون لديك كلتا المشكلتين. إذا أصيب الشخص المصاب باضطراب الشخصية الحدية بالاكتئاب أيضا فقد يحتاج إلى الدواء للتغلب على الاكتئاب. في بعض الأحيان أيضا يمكن أن تستجيب الحالة المزاجية المتقلبة التي يمكن أن تعاني منها مع اضطراب الشخصية الحدية بشكل جيد لمثبطات الحالة المزاجية، على الرغم من أنها لا تعتبر اضطراب ثنائي القطب. لذا فإن مثبطات الحالة المزاجية هي عوامل استقرار الحالة المزاجية، ويمكنها أن تساعد الأشخاص الذين يعانون من اضطراب الشخصية الحدية والذين لديهم الكثير من التغيرات المزاجية. ولكن ركز معي، السبب في استخدام مثبط المزاج هو علاج عدم استقرار الحالة المزاجية المصاحب لاضطراب الشخصية، وليس اضطراب الشخصية الحدية بحد ذاتها. ولا يعني ذلك تلقائيا أنه يجب أن يكون لديك اضطراب ثنائي القطب، لذلك يمكن أن يبدو لك هذا محيرا، فهناك الكثير من الفروق الدقيقة في هذا الأمر. لهذا السبب يجب أن يتم تحديد أفضل علاج من قبل الطبيب الذي قام بتقييمك، لكن جوهر ذلك هو وجود تداخل بين اضطراب الشخصية الحدية والاضطراب ثنائي القطب. في بعض الأحيان يحتاج الأشخاص المصابون باضطراب الشخصية الحدية إلى نفس النوع من الأدوية التي يحتاجها الأشخاص المصابون باضطراب ثنائي القطب، لكن الاضطراب ثنائي القطب يميل إلى أن يكون أكثر عرضا مثل سوء الأحوال الجوية، في حين أن اضطراب الشخصية الحدية لديه مجموعة متسقة إلى حد ما من السلوكيات التي ترتفع وتنخفض في شدتها في وقت قصير، وهذا قد يكون ساعات فقط مقارنة باضطراب ثنائي القطب، والتي تكون الأعراض بالنسبة لثنائي القطب ممتدة زمنيا على الأقل أسبوع. هل تعرف أي شخص يعاني من أي من هذين الاضطرابين؟ إذا كان الأمر كذلك أتمنى منك إخباري في التعليقات أدناه. إذا كان لديك أي سؤال أتمنى منك تركه في التعليقات أيضا. أعزائي المشاهدين، هذا كل شيء بالنسبة لهذا الموضوع. إذا كنت جديدا في القناة فقد يبدو الأمر غير مفهوم لك بعض الشيء، وأنا آسف وأتفهم جدا هذا، لكن أتمنى منك مشاهدة الفيديوهات التي قمت بنشرها عن كل من اضطراب ثنائي القطب واضطراب الشخصية الحدية لتتوضح لك الأمور أكثر. لكنني أعتقد أن أفضل طريقة للحصول على فهم جيد لأي من هذه الموضوعات هي قوائم التشغيل. لهذا السبب قمت بتطوير قوائم تشغيل لمساعدتك في التعامل مع الأمراض المختلفة للتغلب عليها شيئا فشيئا. عزيزي المشاهد، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسو سايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. إذا كنت تريد معرفة المزيد عن الشخصيات أو الاضطرابات النفسية فأتمنى منك الضغط على الفيديو الظاهر أعلى الشاشة. مشاهدة طيبة، سلام.